سيسجل التاريخ أنه وقع في الكويت حراك لم يسيطر عليه الشغب ولم تسيطر عليه حالة الفوضى. ذلك الحراك عكس أو كان انعكاساً لرؤى مجتمعية اختلف عليها الناس لكنها اكتسبت بعداً أدخل فئات اجتماعية كبيرة في مجتمع صغير في المساحة والعدد. حراك 2011 كان حول المستقبل والحاضر والإصلاح، كان ذلك جزءاً من مناخ عربي ساد فيه التحرك السياسي لأول مرة بعد طول غياب وطول صمت. ساد فيه إعلان عن مطالب شعبية بعد أن شعرت الشعوب بحسها وبذاتها. إذن لم يأتي الحراك الكويتي خارج السياق، حتى نبيها 5 سابقة للربيع العربي. لم يكن حراك الكويت ثوريا كما قرأته أو كما أنا فهمته، ولم يكن هداما، ولم يستهدف النظام السياسي أو الدستوري أو الأميري للبلاد. هذه قراءتي لحراك 2011-12. لم يستهدف، كان إصلاحيا، لم يسعى لهدم النظام السياسي. طبعا صنع الحراك وخلق مخاوف في مجتمع ليس معتادا على هذا النمط من التحرك إلا بحدود، لأنه كان من أكبر التحركات. طبعا هو هز أفكار، طرح قضايا، أثار أسئلة، خاصة بعد سنوات من جمود التشكيلات الحكومية وجمود عمل البرلمان في ظل حل البرلمان وراء البرلمان وانتشار قضايا عديدة في الفساد وفي التنمية أثرت على الشعور العام في المجتمع. طبعا في كل ما يتعلق بالإصلاح إن الحرية بالأساس منتوج نقدي، ما في حرية بدون نقد. لو عدنا للتاريخ كل الثقافات تطورت نتيجة نقد للقيم السياسية السائدة. لم يتطور مجتمع ولا تاريخ إلا ببروز الجديد من قاع المجتمع وتشكيلاته وأبعاده الثقافية. إذن يجب أن يكون في الحرية ما ينتج موقفاً واضحاً تجاه العدالة والأنسنة. فالتاريخ لم يتقدم إلا بالنقد وبمواجهة الموانع. كثيراً ما تكون ممنوعات جيل ومحرمات السلطة أحد مسببات الخمول والجمود. من أهم الأمثلة في العصر الحديث تلك التي تربط بين الحرية والتعبير والإبداع، شاهدناها في حراكات كثيرة وفي مجتمعات كثيرة. ولكن في الجوهر الحرية هي الضمان الوحيد لبناء مجتمعات قادرة على التعامل مع القضايا الأساسية والحيوية. فلولا اهتمام الإنسان بالشأن العام وسعيه لنيل حريته في التعبير وتعبيره عن رغباته وانتقاداته واحتياجاته لما أصبح ملك بريطانيا دستوريا، ولما أصبحت أمريكا مستقلة، ولما تساوت في مجتمعات كثيرة المرأة مع الرجل، ولما وصل الفن والرسم والنحت والأدب والقصة والرواية والحريات الفردية في العالم لما وصلت إليه، ولما تحررت الكويت عام 91 ولكان الناس قد خافوا في حينها من استبداد صدام حسين وعلي حسن المجيد. لولا الحرية لما وقع كل هذا ولما تحررت الكويت؟ إذن ولما ولد الدستور الذي مثل خطوة كبيرة في تطور الكويت؟ دستور جاء بالأساس من حراك سابق ومن رؤية أمير أدت إلى وثيقة فيها عقد ما بين الشعب وبين المواطن وما بين الدولة والمؤسسة الحاكمة. إذن قول الحقيقة للنظام السياسي يعني بالمنيح أو هي الأصعب في كل المجتمعات،
حتى في الولايات المتحدة الأمريكية إلهام عمر اليوم تواجه هجوما كبيرا منسقا لأنها قالت الحقيقة أمام أكثر قوى النفوذ تأثيرا وهي الحركة الصهيونية. إن أحد أسباب الهزائم العربية في حروب كثيرة لها علاقة بضعف القدرة على قول الحقيقة وضعف القدرة على المصارحة وقلة الحوار في مجتمعاتنا. إذن كان من الطبيعي أن يقع حراك الناس في الكويت كما وقع. لم يكن ذلك اكتشافا محليا، ففي العالم نجد أن الشوارع والأحياء والنواصي والأسواق والساحات تتحول للمكان الطبيعي للتعبير عن مشاعر، عن مخاوف، عن رغبات وعن طلبات. لم يكن ذلك اكتشافا. الساحات العامة عنصر تنفيس ومكان لولادة الأفكار، وفي أكثر الدول الديمقراطية يقع الحراك في الشارع وتحميه الدولة وتحميه المؤسسات الأمن والقضاء وغيره. إذن ما جذب الجيل الشاب هو البحث عن الجديد، وأعتقد أن هذا الجيل لا زال يبحث عن الجديد، لا زال يبحث عن التنمية، لا زال يبحث عن الإصلاح. يبدو لي أن الكويت مرت بواحدة من هذه الحراكات التي عمت العالم العربي في الشرق كما عمت في الشرق وفي الغرب. ذلك الحراك، أكرر، لم يهدد النظام السياسي، وإن كان يمثل بالنسبة له ولا زال جرس إنذار هام يعكس التطلعات بأكثر مما تعكسها المؤسسات والبرلمانات. أعود بتفكيري لتلك اللحظة، فهل لو تكررت ذات الظروف بإمكان ذات التحركات أن تقع مرة ثانية؟ يعني بفكر بهذا السؤال، والإجابة عندي نعم. لو جمعنا ذات الظروف من الصعب إقناع الكثير من الناس بأن لا تندفع، خاصة الشباب، تلك الشريحة التي تمثل أغلبية السكان وأكثرها جرأة وتأثيرا بالسياسات السلبية كما الإيجابية، وأكثرها خوفا من المستقبل وتفاؤلا بإمكانية التعديل والتغيير. هؤلاء يجدون دائما في الساحات العامة مكانا للتعبير الأمثل. إذن هذا طبيعي، كيف تنظمه هذا موضوع آخر. لقد نتج عن كل هذا التحرك ضحايا وأحكام وقضاء ومعتقلات. هذا برأيي هو البعد المظلم. سنكتشف بأن لكل مكان، لكل مجتمع ودولة بعد مظلم، لكنه مع ذلك ليس نهاية التاريخ. هناك بعد إيجابي، هناك قيم ديمقراطية، هناك مجتمع متحرك، هناك إدارة لا بأس تستطيع أن تتفاعل وتسمح بأن تتفاعل مع هذه الأطر. يجب أن يقع هذا التحول الذي بالإمكان التعلم منه والبناء عليه بإطار وفي إطار فرضية الإصلاح وضروراته. ورغم كل ما يمكن أن يقال عما وقع في 2011 في الجانب القضائي، فما وقع بالنسبة لي كما أراه يتطلب تقييما سياسيا. التقييم السياسي يعني عمليا معرفة بالظروف التاريخية وبتلك اللحظة بمعناها الإنساني، بمعناها الوطني، بمعناها الاجتماعي، وبمضمونها الاقتصادي. يمثل بالتالي حالة رؤية سياسية تمثل نمط من الشباب والشابات، نمط من النواب ممن يمتلكون حس العمل والتضحية لمبادئ آمنوا بها، تختلف تتفق، هذه قيم لابد من التعامل معها، وقد فعلوا ذلك بوسائل سلمية. قد يختلف الناس حول أسلوبها وحول طريقتها، لكن طريقتهم في التعبير لم تؤدي لخسائر مادية حقيقية ولا لخسائر بالأرواح، ولا رد النظام السياسي أدى إلى خسائر بالأرواح. هذا يسجل للكويت في الحالتين، وهو مدخل للمخرج الذي وجدنا أننا دخلنا به. إذن تصرف الشعب بروح المسؤولية، ولم تلجأ الدولة لجنون العنف كما لجأت دول وأنظمة أخرى في إقليمنا المنكوب. علينا أن نرى هذا
بقينا في الكويت في مكان وسط، في صراع سياسي واجتماعي عميق الأبعاد مؤلم، لكنه في مكان وسط. وفي ظل الحراك السياسي الاجتماعي بين من كان معه أو من انتقده، لم تختفي في الكويت حالة البحث عن دولة الكفاءة، الإنجاز، دولة القانون، العدالة، التسامح، ودولة التمثيل الحقيقي لأوسع الشرائح في المجتمع. في تاريخ الكويت سادت روح التصالح وسادت روح الاستيعاب، ففي تاريخها وقع حراك 1938، لكن جاء بعد ذلك صفقة 1961 الدستورية. من كان بالسجن كان يوقع على الدستور الجديد ويرأس المجلس التأسيسي الذي كتب الدستور. إذن تقدمت الكويت في دستورها وساد قادتها روح الأخذ والعطاء والاستعداد للاستماع والسعي للبحث عن مخارج للأزمات. لا أقرأ في واقع اليوم ابتعاد عن هذه القيم، بل أدعو للعودة إليها. كم معارض في التاريخ تحول لعضو فاعل في حكومة إصلاح وفي دولة تنشد التقدم؟ قيم المعارضة والانضمام لمشروع إصلاح من خلال الدولة ونقدها وجهان لعملية تاريخية واحدة. هذا ما رأيناه في التجربة الكويتية، وهذا ما نراه في تجارب كثيرة في العالم. ففي التاريخ الإنساني لم تتقدم أمة أو دولة أو مجتمع بلا روح النقد والمعارضة القادرة على إثارة المسائل. لا يوجد نقد هدام وآخر بناء، فما ينفع الناس يبقى وما لا ينفعهم فيذهب مع الزبد. هذه هي الطريقة التي تتطور من خلالها المجتمعات وتؤدي إلى الخروج من الجمود وتأخذهم نحو حالة الإصلاح. إن الوحدة بين الناس لا تقع إلا من خلال البيئة التي تزيل عنهم التشاؤم وتصب عليهم نهر من التفاؤل والإيمان بمستقبل والإيمان بقيم العدالة.